المتابعة والمشاركة إن أحببتم عبر مواقع التواصل الاجتماعي، أيضا عبر الأرقام الظاهرة أمامكم على الشاشة. نناقش قضايانا مع شباب هذه الحلقة وضيوفنا الدائمين. حياك الله يا عمار. الله يحييك ويسلمك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته للمشاهدين والأخوة اللي معنا في الاستديو. الله يبارك فيك. حياك الله يا أنس. هلا، حياكم الله عمار وعبد الرحمن، ونرحب بمشاهدينا الكرام، وإن شاء الله تكون حلقة ممتعة قيمة مباركة، اللهم آمين. مشاهدينا الكرام، إلى عنواننا في هذه الحلقة. عنواننا في هذه الحلقة أعزائنا المشاهدين هو عنوان يعني خلينا نقول عصري، ويعني يهتم بأكثر شيء يشغل بال الشباب في هذه الفترة، تحديدا بعد عصر أو في بداية عصر الثورة المعلوماتية. التقليد الأعمى للترندات، تعبير عن الحرية أم فقدان للهوية؟ عنوان حلقتنا لهذا اليوم. نشاور ضيوف الحلقة عن أهم محاور هذا الموضوع، ولعلي أبدأ بزميل عمار. لو سألتك ما هو الترند، يعني عرف لي مفهوم الترند وكيف ينتشر بين الشباب. من الذي قرر أن يكون في ترند والشباب يمشون عليه؟ أولا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أول شيء الترند زي ما يقولون هي حاجة أو هو فعل يكون عبر التواصل الاجتماعي وينتشر فيه ويقلده الجميع أو يفعل مثله الجميع. حلو. في مصطلح آخر أو في معنى أو ترند لها وجهة ثانية، أن مثلا يكون الترند هذا حاجة صايرة وتصير بين الكل منتشرة، يعني في لها يعني أشياء تمام وفي لها أشياء ما هي بتمام. احنا نتكلم عن الجهتين. الترند هو شيء ينتشر ما بين المجتمع وما بين الناس في التواصل الاجتماعي بشكل كبير، وهي حاجة بعض الأحيان تكون إيجابية وأحيانا تكون غير إيجابية على حسب ما هو المطروح في الترند نفسه. إيه، فهذا هو هو تعبير الترند أو مصطلح الترند. يعني باختصار ماهية الترند هو شيء انتشر فجأة ما له أي مسببات معينة، وفكرته أنه انتشر فأصبح ترند. إيه، جميل. هذا جميل جدا. طيب طيب يا أنس، يعني ليش الناس تنجذب للترندات؟ طيب والله يا عبد الرحمن، هذا سؤال جدا جدا مهم. أولا نرحب بمشاهدينا الكرام ونرحب بكم جميعا. جميل. الناس تنجذب غالبا، بس تعديل الجلسه ما لها في كلام كثير. جميل، تفضل. انا ابغى اول كلام اللي يلامس قلوب الشباب. موجود. الله يحفظك، الله يفتح علينا وعليكم يا رب. اللهم امين. العالم غالبا او الشاب ينجذب للترندات من اجل يعني اظهار النفس. انت الان لاحظ انه الان مثلا انت لو دخلت مثلا في خليني انا بتكلم عن الترندات الهابطه، الله يعافينا واياكم. تلقى ترند الهابط أول ما ينزله طبعا مشهور، عنده عدد متابعين كبار جدا، يبدأ ينزل هذا الترند على أغنية، على مدري إيش، على أي شيء تافه، الله يعني يعافينا ويعافي السامعين. يبدأ الإنسان أول ما يشوف يقول لك الترند هذا نزل الاسم الفلاني، خلاص عدد المشاهدات ارتفعت، وعدد المشاهدات صار كذا، والتعليقات ارتفعت، وصار في اتنشن، وصار في اهتمام. فأنا ليش ما أسويه؟ أنا إيش يفرقني عن اللي قدامي هذا المشهور؟ يعني أنا بعرف ما هي الغريزة التي تحرك فكرة أنك أنت تنجذب وراء الترند. يعني إيش الفكرة؟ ليش فكرة الترند تجذب شاب في عمر ال 15 سنة مثلا؟ الآن للأسف الشديد حتى أطفال بعمر 15 14 13 تلقاهم ينساقون خلف الترندات. ينساقون بالفعل ولا ينساقون بالمشاهدة؟ كلها. فعل ومشاهدة. أنا أتكلم. خليني يعني إحنا نقسمها. بالنسبة لموضوع الفعل، يعني أنا قاعد أتكلم الآن على إنه الشاب ممكن يشوف ويطبق. يعني أنا أحيانا أمشي في يعني إيش، إحنا ما ودنا نكبر أنفسنا، إحنا لسه شباب، لكن أنت مثلا تمشي في مدرسة متوسط
تلقاه يسوي حركات يا اخي انت ما انت فاهمها، يقول لك يا اخي وينك انت شايب انت، هذه ترند صايره. هو شوف، في ازمه عندنا كشباب، هو حب الظهور وجذب الانتباه. حلو. وغير كذا في نقطة مهمة جدا، الشاب يسعى في هذا الوقت إلى إيش؟ إلى القبول الاجتماعي. جميل. فهو يعتقد بمخه، يعني في تفكيره، بأنه تقليد هذه الترندات هي مواكبة للوضع الحالي، فهي زيادة قبول في المجتمع. إيه. وهي غريزة في الإنسان يعني يحب يظهر. ترى حلو. الناس تحب تظهر. يعني بطبيعه الحال. وأنا في وجهة نظري بعد تحليل عميق جدا توصلت الى انه ترى في خطوره في امرين. ليش انا اقول لك الناس تحب تظهر؟ غالبا انا اقول يعني ان شاء الله، يعني هذا طبعا راي شخصي وتفسير شخصي، انا اقول ان الانسان اذا كانت وظيفته مثلا امام مسجد واعلامي، هذا يعني انا محصت الموضوع شوي فلقيت هذه ادق وظيفتين بوابه للرياء. ليش؟ الامام إذا كان خلفه مصلين يعني عدد من المصلين يعني ما شاء الله إمام صوته جميل جدا، وكان في مثلا في أحد الصلوات في التراويح كان في عدد من المصلين عدد كبير جدا. تعرف بعض الأئمة ترى إيش يحط الكاميرا كذا قدام عشان يقرأ. هذه بوابة كبيرة جدا لإيش؟ للرياء. أنا أضيف هذا الشيء إلى الكاميرا اللي موجودة الآن بيد الجميع. الناس تبغى تطلع، الشاب يبغى يطلع للترند الآن عشان يشوف. الغريزة الأهم في هذا هو إيش؟ حب الظهور. الناس تبغى تطلع، ولكن إحنا ما عندنا مشكلة. أنا كذاتي ما عندي مشكلة مع حب الظهور، ما إحنا قاعدين نظهر في الشاشات، قاعد تظهر بجوالك، قاعد تظهر في سناباتك، في ستورياتك، ولكن الطريقة ما هي طريقة الظهور. لا تعتقد انك انت يوم تسوي ترند معين وترند سافل ومنحط وفيه قلة من المروءة، يا ساتر يا ساتر. تعتقد انك انت ستوصل الى قلوب المجتمع وتصير محبوب ومدري ايش، وهذه هي الطريقة الاسمى والافضل للدخول الى قلوب الناس والتوصل لهم. حلو. بعيدا عن نتيجة هذا الانجذاب، لكن نعم. الآن نلخص فكرة سبب الانجذاب إلى الترندات هي حب الظهور والقبول الاجتماعي، وأن الشاب جذب بطبيعته، الانتباه. الشاب بطبيعته أو الطفل بطبيعته يحب جذب الانتباه، خصوصا في مرحلة المراهقة. نعم. يحب يجذب الانتباه، فيعتقد بتقليد للترندات. أي نعم، أنه ظهر. نعم. أنه ظهر. جميل جدا. طيب، هذا يا عمار يردنا إلى نقطة أساسية، ألا وهي كل إنسان له هوية شخصية. هل يعكس الترند شخصية الشاب أم يذيبها؟ يعني أنت كونك تقلد أنت قاعد تذيب الشخصية، وكونك تظهر بطريقتك أنت قاعد تبرز شخصيتك. فهنا في لغط. هل الترند وتقليد الترند وركوب موجة الترند هل تذيب شخصية الإنسان؟ لأنه يعني أهم ما في الإنسان هي هويته. كل إنسان له كاريزمته الخاصة. يعني أعطنا يعني وجهة نظرك. أولا في موضوع الهوية أو هوية الإنسان، هوية الإنسان إيش هي أصلا؟ إيش؟ هي قيمه، مبادئه، أخلاقه، ودينه. الله. هي هذه أولا الأشياء اللي أنت تقيس فيها هويتك أو تكون ثابتة دائما ما تتغير. اللي هي إيش؟ قيمك. القيم وأخلاقك. حلو. مبادئك ودينك. ممتاز. هي هذه دائما تكون ثابتة وما تتغير. فإذا تغيرت فاعرف إنه هويتك اختفت. حلو. زي ما الوضع الحالي الآن، موضوع الجواز، موضوع الأوراق. عندك ورقة ناقصة فخلاص أنت تعتبر إيش؟ بلا هوية بلا أي شيء. فهذه هي نفسها. فإذا ضاع منك شيء فنسأل الله السلامة. حلو. يعني أنا فهمنا الهوية الشخصية. ممتاز. هل الترند يعكس هذه الهوية أم يذيبها؟ لا، الترند شوف، والله أنا على وجهة نظري الترند على حسب إيش هو الترند. حسب ما هو الترند نفسه. إيه،
انا مو مع الترند صراحه. لا، ماني انسان حقين الترندات، ولا اني من المؤيدين ولا اي شيء. جميل. بس في اشياء معقوله، زي ما تقول بسيطه تمشي، وفي اشياء يعني غير مقبوله نهائيا. في ترندات زي ما قالنا التقليد الاعمى فيها بشكل مبالغ، حيث ان اصلا ضررها اكبر من نفعها بمراحل كثيره. فهذا أنا أشوف إنه يذيب حرفيا هوية الإنسان كاملة، يذيب هوية الشخص اللي قلد الترند هذا بشكل كبير أو بشكل كامل. ما أشوف إنه تبقى عنده هوية أو تبقى عنده شيء. يعني الآن تيجي مثلا يكون الترند محتوى رقص يعني ما له أي داعي، محتوى يكون مثلا حركات أو تصرفات ما لها أي معنى ولا لا. أنت تخيل أنت كشاب او كانسان تطلع تقلد يعني ناس وروك اشياء ما هي، يعني انت لما تشوفها ما تتقبلها. كيف انت تصور او ترجع تنزل اشياء زي كذا وتقول عادي انا مواكب المجتمع ومواكب لا، هذا مو مواكبة المجتمع. هذه انت مخالفة للمجتمع. مخالفة للمجتمع، وتصير مع زي ما يقولون مع القطيع. يا سلام. هنا لا، يقول لك لا تكن إمعة، أنت تمشي مع الناس ولا تدري ما هو صاير، ولا تدري وش الصح من الخطأ. وهذا من الجانب ذا لازم نحن نميز بين الصح والخطأ، إن يكون عندنا الثبات في الهوية، يكون عندنا دائما معرفة الأشياء الصحيحة والسليمة اللي دائما نحن ما نغيرها. جميل، جميل جدا. يعني خليني يعني حتى تضح الصورة للمشاهد، إذا كان الترند موافقا لمبادئ وقيم الإنسان، المبادئ والقيم والهوية والدين، بالتالي هو يعني دعم للهوية الشخصية، ويعني زي ما تقول إيه؟ يصب في مرحلة في جانب بناء الهوية. عندنا مثلا الآن عندنا مثلا تذكر أيام كورونا كانوا يجيبون علبة المنديل أو المنديل ويدقدقون فيها. هذه ما فيها شيء. أنا صراحة زي هذا الترند، يعني العالم كله كان محبوس في بيوته في بيوتهم طفشانين، وكان ترند أقسم بالله. بالعكس في حركة، في رياضة، في شوية حركة، في أكتف، فاهم؟ لكن عكس الترندات الثانية. فأنا أشوف مثلا زي هذا مقبول. فإذا كان الترند سليم ومحتواه مقبول وما في أي شيء منافي للهوية الإنسانية والهوية الإسلامية، فأنا أشوف ما في مشكلة. طيب جميل. يعني فكرة أن يكون الترند لابد أن يربط بقيمة معينة، بفائدة معينة، سواء كانت فائدة دنيوية أو أخروية. إذا كانت بالضبط تقليد لأجل التقليد فهو يعتبر يعني ترند أو تقليد مذموم، ويعني إيه. وعد يعني ديننا وصانا في هذه الناحية إنه دائما تكون عندك قيم وأخلاق ثابتة. جميل. ما تتغير. وحثنا دائما على اسمه ذا الأخلاق القيمة والأخلاق العالية. هذا دائما صورة، أو أنت واجهة لأهلك، أنت واجهة للمجتمع اللي أنت جاي منه، أنت واجهة للبيت اللي أنت طالع منه، أنت واجهة للإسلام والمسلمين قبل كل أي شيء. جميل، جميل. الله يجزاك خير. آمين. طيب يا أنس، لو طبعا احنا ذكرنا انه في بعض الترندات قد تكون مخالفه للشريعه الاسلاميه، ما الموقف الاسلامي من التقليد؟ موقف الاتباع والتقليد في الاسلام، هل يوجد حدود لهذا النقطه تحديدا؟ لانه ضروري جدا نتكلم عنها من وجهه نظر الشباب. طيب، اولا في الاسلام هذا موضوع جدا مهم. في الاسلام الاتباع كان لمن هم اهل للحق. جميل. ما عندنا يعني نرجع شويه كذا لزمن الصحابه والنبي صلى الله عليه وسلم. ما كان عندنا موضوع يعني كان في ترندات، ولكن ما هي بالطريقه المنحطه في الوقت الحالي، مع كامل الاحترام الشديد. ولكن اول ايام النبي صلى الله عليه وسلم طريقين هم: اما ان تسلك طريق الهدى مع النبي صلى الله عليه وسلم، واما ان تسلك الطريق الثاني مع كفار قريش. كانت هذه الحرب موجوده. حلو. هذا هو الاتباع الصحيح. حلو. فالاتباع
الموضوع هذا بدأ متى؟ عندما يعني بدأت هجرة النبي صلى الله عليه وسلم السرية، ثم أول من أسلم معه أبو بكر، ثم هدى الله عز وجل على أبو بكر جموع من الناس، جميل. ثم وصل إلى ما وصل فيه، ثم انتشر هذا الإسلام من الدعوة السرية إلى الدعوة الجهرية. ثم على طاري القناة الإريترية، دخل يوم أفدى أبو بكر الصديق ببلال نعم. بن رباح رضي الله عنه، الله. ودخل فيه، فأتى الجموع إلى إيش؟ إلى دخولهم الإسلام الحمد لله الذي من علينا جميعا. فالاتباع كان هو اتباع للحق، حلو. اتباع الناس كلها كانت تتبع النبي صلى الله عليه وسلم في هذاك العصر، إلى أن وصل إيش؟ شوف يعني، وهنا كان النبي صلى الله عليه وسلم طبعا يعني كان يدعو إلى الله عز وجل بعدة طرق. فهنا يدلك أنا كيف أبغى أربط الجانب الإسلامي بواقع المعاصر الآن، بأنك أنت أصلا مع يعني فارق التشبيه تستطيع أنك تفعل ترند تجذب فيه الناس، ولكن عندك خيارين، يا إما تجذب فيه الناس لنفعهم، وإما جذب الناس إلى يضرهم، إلى أنك تضرهم. وهذا الشيء يعود على الآن، أرجع شوي أخرج إلى صناع المحتوى. يعني الترند قد لا يقوم فقط على صانع المحتوى، لا، يقوم أيضا على عمار، على عبد الرحمن، على أي شخص ممكن أنه لو سوى ترند ممكن أنه يبدأ ينتشر. فأنا أرجعك إلى الآن، النبي صلى الله عليه وسلم عندما الله عز وجل رضى بأن يكون هذا الإسلام لنا، أنزل النبي صلى الله عليه وسلم، أعطاه الخطة. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالطريقة الدعوة السرية، ثم بدأ بالدعوة الجهرية، ثم حبة وصلوا الوفود إلى وصل عدد كبير من المسلمين أنهم بدأوا يدخلون، ثم صار النبي صلى الله عليه وسلم يفدي بأمواله، وأبو بكر يفدي بأمواله من أجل أن يفك الأسرى وإلى آخره. فقام الآن الطرف الآخر، لأن نحن الآن بين طرفي نقيض، في الناس التي تدعم الترندات أو تدعم التوجه الصحيح، والغرب يريد أن يدخل العادات السيئة. دائما يقول لك أصلا، ويدخلوا لك إياها في إيش؟ في ترند مضحك. دائما يقول لك عندما تريد تمرير فكرة سيئة على المجتمع أدخله عن طريق المزاح عليك نور. فأنت الآن بين طرفي نقيض. فأنت لو ترجع شوي وتتابع السنة النبوية وكيف طريقة النهج اللي كان يمشي فيه النبي صلى الله عليه وسلم، تستطيع أنك أنت تأخذ طريق ومنحنى جيد. الله عز وجل يبارك إلى أن شوف الطرف الثاني الآن أيام النبي صلى الله عليه وسلم، إلى أن وصلوا شوف كانوا يجتمعون كبار قريش يبون يوجدون حل لهذا الموضوع. النبي صلى الله عليه وسلم في البداية يعني هي ما حقول لك إنه الإسلام أو النبي صلى الله عليه وسلم بدأ ضعيفا، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم بدأ وحيدا. يعني هو بدأ في الإسلام ثم أبو بكر، فكان العدد قليل وليس ضعيف مقابل حشود وكبار قريش وإلى آخره. فيوم انقلبت الآية وحدده التوجيه الصحيح، صار التبع الثاني الآن يحاول أنه يسقط هذه الراية. صار الآن كبار قريش قاعدين يخرجون. مين خرج من عندهم؟ حمزة، ثم خرج عمر بن الخطاب، إلى أن وصلوا الكبار قالوا إيش؟ والله ما عز محمد بإسلام أحد كما عز بإسلام عمر وحمزة. الآن قاعد يشوفون قريش بأنه إيش؟ بأن هؤلاء القيادات الكبيرة، عمر المتحدث باسم قبيلة قريش والسفير عنها، هذا بدأ ينسحب. حمزة وراحوا. إيش اللي خلى هذه الفئة الثانية تبدأ تتكلم عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن أتباعه وعن إلا أنه كان في منهجية كانت واضحة، وكان فيه أمور النبي صلى الله عليه وسلم يتبعها، وكان النية الطيبة في النبي صلى الله عليه وسلم والخطة السليمة لإدخال الناس إلى الإسلام هي التي حفزت هذه الأمور كلها. فلذلك أنت الآن بين يديك هذا المشروع، تستطيع أن تقيم مشروع. أنا شوي يعني كبرت الموضوع، نعم. ولكن تستطيع أنك تقيم الترند الصحيح، مقابل أنك أنت أصلا قاعد تواجه ضغط من الإعلام الغربي بتمرير أهدافهم عن طريق الترندات وتغيير الفكر المجتمعي الإسلامي عن طريق المزاح أو عن طريق الترندات. فلذلك أنت بين يديك هذا الشيء. ولكن الإسلام من حيث ما أتى كان الاتباع هو دائما لأهل الحق
وعلى رأسهم هو النبي صلى الله عليه جميل وسلم. جدا. يعني فكرة الاتباع والتقليد هي فكرة موجودة. يعني لو احنا غيرنا مصطلح الترند إلى مصطلح اتباع وتقليد، ففكرة الاتباع والتقليد هي موجودة في الإسلام. نعم. ولكن الإسلام هذبها ووضع لها شروط ووضع لها أطر معينة المسلم يمضي عليها، وبالتالي قد يعني نستطيع أن نسقط فكرة الاتباع والتقليد في الإسلام إلى فكرة أو فكرة الترندات الموجودة في السوشيال ميديا، وبالتالي حتى نستفيد من فكرة أن الناس كلهم يتبعون أمر معين. صحيح؟ نعم صدق. جميل جميل جدا. طيب عمار، أنا صراحة أحب مداخلاتك يا عمار. هل الترند حرية شخصية أو الترند ضغط اجتماعي؟ متى يتحول؟ يعني هل أنا حر في اتباعي للحرية لترند معين، أم أحيانا يصير في ترند غصب عني لابد أن أنا أواكب؟ يعني أنا وقت تفسر لي الأمر بوجهة نظرك أولا وبشكل واقعي. يعني ما هذه في هذا النقطة تحديدا لا يوجد إجابة واحدة، ولكن بحسب وجهة نظرك. والله شوف، هل الترند حرية شخصية؟ والله شوف، أنت أولا حريتك الشخصية دائما معك، ودائما هي زي ما تقول ما حد يمنعك فيها ولا حد. ولكن عندنا أشياء، أو زي ما قلنا نحن عندنا القيم والمبادئ أو الهوية زي ما نقول، دائما تكون هي الأساس الثابت. يعني طلعنا عن هذا الإطار أو السياق فخلاص أعتبر أنه كل شيء انتهى. لكن شوف هنا فيها نقاش دائما كثير، لكن الواقع انه لا، اذا كان تقليدك لشيء ما هو تمام او شيء مخالف لك انت، فاعرف انه ما هي حرية شخصية، وانه هو اتباع زي ما يقول اخرق، او اتباع اعمى، او تقليد مضر لك ولنفسك وصح ولهويتك. هذا هو. فنحن دائما نقول الحرية الشخصية هي دائما موجودة معك، ودائما أنت اللي تتحكم فيها، ودائما أنت اللي تتصرف فيها، ودائما تحدد حريتك الشخصية إيش هي. فدائما نحن نقول اختياراتك تكون باختيار بعقلانية، واختيار بشكل صائب، واختيار دائما يكون الطريق اللي أنت تشوفها صحيح. أنت دائما قبل ما تسوي حاجة بتسأل نفسك هل الشيء ذا أنا قاعد أسويه صح خطأ؟ هل الشيء ذا اللي أسويه أنا متماشي مع قيمي ومبادئي؟ هل الشيء هذا اللي أنا قاعد أتبعه أو اللي بقلد فيه الناس؟ يا أخي معلش بس عذر على المقاطعة، أحيانا يتحول الترند إلى ضغط اجتماعي. أحيانا مثلا يكون الترند في المأكل، في المشرب، في الملبس، في طريقة الكلام. أحيانا تسمع ناس يقول لك يا أخي وينك يا عم أنت من زمان، احنا الآن في 2025 تسمعها، احنا الآن حتى دخلنا 2026، احنا الآن في 2026. يعني الضغط الاجتماعي من المجتمع موجود. موجودين. نعم. هل يعني خلينا بدون هل، متى يكون الترند ضغط اجتماعي ومتى يكون حرية شخصية؟ متى يكون ضغط اجتماعي؟ والله هو الضغط موجود دائما. هو أصلا كل شيء متغير. زي ما نقول هذا متماشي مع الكل، الضغط هذا كل ماشي مع الضغوطات هذه. والكل يقول أنا بريح راسي وأمشي معاهم. كان شوف الحرية الشخصية هي إنك تريح راسك وما تمشي مع الناس هذول. أنا صراحة أنا عن نفسي ما أشوف إنك تمشي في ذا الطريق وأنت تقول والله الناس عشان الناس سووا أنا بسوي، عشان المجتمع ماشي كذا أنا بسوي كذا. جميل جميل. فأنا أشوف إن هذا أصلا خطأ. حريتك الشخصية في إنك تسلك طريق لحالك. جميل جدا. يعني لك إذا حبيت إنك أنت تقيم، إذا كان يعني اتباعك للترند هو رغبة منك، إيه؟ أنت حابب تسوي شيء ذا فهي حرية شخصية. أما إذا كانت قاعد تسويه عشان الناس فهذا اتباع، فتتحول يعني ضغط اجتماعي. إيه؟ نعم. جميل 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 جدا. الترندات يا أنس، الترندات يا أخي شوف، يعني هذه آفة، خلينا نسميها أنها آفة الجيل الحالي الآن، الجيل الذي يصعد، خصوصا الجيل اللي ما بين ال 15 إلى 20 سنة. هذا الجيل هذا أصعب أو أخطر فترة في مرحلة الشباب. صح. للأسف
ما اصبحوا يركزوا الا على موضوع الترندات. للاسف انا هذا اللي اشوفه في السوشيال ميديا، كثير من الشباب او من المراهقين في هذه الفتره العمريه تجده وش صاير الترند الان. حتى خليك على سبيل المقاطع واللي قاعدين نشوفه مثلا في السوشيال ميديا، اتكلم انا على صعيد الحياه. يعني مثلا يا اخي وراك لابس زي كذا، يقول لك والله هذا ترند. ليش لابس فضفاض؟ يقول لك اوفر سايز ترند. ليش رايح المكان الفلاني؟ والله هذا المكان ترند. حتى في التسويق للاماكن السياحيه صار كل شيء لابد ان يربط بترند حتى يكون له قيمه. ف يعني خليني انا اسالك سؤال عن ما هي الاثار السلبيه للتقليد الاعمى. لابد او عفوا لا شك انه لهذا التقليد ترند برو ترند، الواحد يبحث عن الترند، اكيد انه له يعني تاثير سلبي قوي جدا. ابغى اتكلم عن الاثار السلبيه للتقليد الاعمى واتباع الترندات بشكل مفرط وبشكل هوسي. طيب التقليد الأعمى مشكلة. أولا عشان ما يشعر المشاهد بأن احنا نصب فقط في دائما حلقاتنا، ترى لو تلاحظ احنا نضرب في المليان. نعم. ولكن هناك تقليد ترى جيد، خليني أبدأ فيه ثم ندخل في التقليد الأعمى، وهو التقليد خليني أقول لك التقليد المستحب، التقليد الجيد، التقليد المباح يعني. وهو مثلا في ترندات ترى تفيد الناس، في ترندات مثلا صحية، ترندات معلوماتية، ففي ترندات جيدة. فنحن نشجع الناس ونشجع يعني، وليس تقليد انما يعني نشر الشيء الجيد عبر حسابات السوشيال ميديا، عن طريق ترندات، عن طريق ستوريات، ايا كان. فنحن دائما مع نشر الخير. جميل. والخير كل الخير في نشر دين الله عز وجل. الله. فالانسان يوم يستغل هذه المنصات اللي عنده في نشر الخير وكذا، احنا بالعكس احنا ندعم. ولكن في تقليد اعمى، يعني انا ما ممكن امسك جوالي كذا واحط الجوال اعلقه هنا واقعد ارقص في على ترند اغنيه مدري مين. يا اخي معقوله؟ هذا هذا هو التقليد الاعمى اللي احنا نقصده. التقليد الاعمى اللي زي كذا ايش قاعد يؤدي الى ايش؟ الى فقدان القيم. انت الان قاعد تفقد قيمتك، قاعد تفقد تربيتك الصالحه، قاعد تفقد مكانتك الاجتماعيه دون ان تشعر. دون ان تشعر. نعم. لانه انا لو فتحت، مع كامل احترامي الشديد صراحه، ولكن اذا لقيت رجل مسوي ترند يرقص لي على اغنيه، فيعني انا اشعر بان اصلا معايير الرجوله عنده يعني متارجحه. الله. اي نعم. لانه يعني والله ما ادري ايش اقول لك يا عبد الرحمن، ترى حقيقه امر، ترى يعني انا ما ممكن ادخل اتصفح والاقي لي واحد قاعد يرقص، ولا الاقي لي الثاني يا اخي يقول لك ترند. يا اخي ليش قاعد تصعب ما هذا هو الان. انت الان شوف انا قاعد عادي، ترى الامر بسيط جدا. انا قاعد استمتع بوقتي. طيب اوكي، انت الان شوفني، انا الان واحد من الناس من الملايين اللي تابعوا هذا المقطع، افتراضا مقطعك وصل ل 10 مليون، انا واحد من الناس الان سقطت من عيني. انا في الحقيقه اول ما اشوف رجل قاعد يرقص لي على مقطع من اجل انه ياخذ 10 15 مليون مشاهده، ريلز، بوست، اي حاجه كان، هذه والله يعني انا ما ودي اصعدها صراحه واقول ما يسمى رجل، ولكن يعني الموضوع هذا موضوع جدا صعب. ولا يجيك واحد ما تفرق معي يقول لك ولا معك ولا يا اخي كيف يعني ما تفرق معك؟ يعني مثلا يقول لك يا اخي والله ما تفرق معي عادي. يعني الناس اصلا اللي يسمع يقول لك هذا اللي يقول لك يا اخي انا والله ما تفرق معي الناس، ما يعني انا اهم شيء انا انبسط، اهم شيء ان انا اسوي الشيء اللي في راسي، اهم شيء ان انا واكبت الترند. هذا الشخص هو دون ان يشعر قاعد يفقد اشياء معينه، قاعد يتعرض لسلبيات معينه. انا ابغاك تركز على هذه السلبيات. يا اخي واكبت الترند. ايش هو الترند هذا عشان تواكبه؟ هل هو مثلا اتباع سنه النبي صلى الله عليه وسلم عشان تحرص على انك تواكبها يعني، ولا ايش؟ هو ترى مقطع عشان ما يقولوا لي انت صار بعيد عن لا، ما انت ما هذه المشكله. ترى انت ارجع شوي، ترى انت المجتمع، تعال حدد انت من القريب من البعيد، بناء على ايش انت قاعد تحكم؟ انت قاعد تحكم بناء على مقطع فيديو انا سويته على حسابي في التيك توك، فبناء عليه انت ما انت مواكب المجتمع. لا، هذا كلام غير صحيح. انت تعال اخرج شوي من الموضوع. يعني هل انت قد شفت مثلا، والله يا اخي يعني ممكن يكون نادر انك ترى مثلا واحد كبير في السن ممكن انه يرقص على مقاطع تيك توك ولا مقاطع ترند. ليش؟ لانه اصلا يشوف انها عيب في حقه. يعني انا ما ابغى اتكلم فيها في جانب ديني، الله اعلم صراحه، يعني ناهيك عن ان الغنى يعني يعني محرم او الرقص عليه
وبصوره احيانا يعني بعض المقاطع الله يعافينا وياكم يا جماعه، يعني حتى انك انت تستحي والله العظيم وانت تشوفها. يعني تاثيرها عليك الانسان بلا يشعر ترى قاعد تذهب قيمته. قيمته كيف؟ يعني احنا ترى متربين على تربيه بانه الرجل يعني له حضوره، له مكانته، والمراه كذلك لها مكانتها ولها سمعتها ولها احترامها ولها حياءها ولها. فانت يا اخي يوم تشوف مثلا امراه يعني مسلمه عربيه قاعده ترقص في ترند، يا اخي معليش تعالي شوي. انا متاكد انت لو ترجع 15 سنوات لوراء بتلقى بان ابوها اصلا ما ربها على هذا الشيء. فهذا كيف الان هي وصلت لهذه المرحله؟ لانها تعدت الى ايش؟ تعدت حبه حبه. مره اولى قالت خليني ايش مثلا انزل في حسابي الخاص يشوفوا الجايز يقول لك ولا الرفاق وما ادري ايش، عرفتها؟ بعدين حبه حبه قالت ايش انا افتح حساب، حبه حبه شافت انه الموضوع فيه بزنسه، اي ستريك في بزنسه الوضع، خلينا ايش ننزل مقطع 10 20 صك هذا شويه، تلقى اصلا الحجاب كان كذا فصار لي هنا فطاح الحجاب، فقالت لك الحجاب اصلا امر مختلف فيه شوي، العبايه راحت فقالوا يا اخي احنا صارت المراه التي تمشي بحجاب هذه اصلا في بلاد الغرب وبلاد مدري ايش متخلفه وغير مقبوله اجتماعيا، وحبه حبه قاعد ينصب فيها الامر شوي شوي، طالعه حاطه ميك اب وحاطه، فهمت علي؟ هذا الشيء قاعد ينزل حبه حبه. ولكن شوف يا اخي، وسقى لهما ثم تولى الى الظل. يعني القصة هذه قصة جدا والله يا أخي. أنت يوم تقرأ في كتاب الله عز وجل ثم تربطها مع الواقع يعني أنا أعتقد يعني موسى عليه السلام لو كان موجود في الوقت الحالي وشاف الأشياء اللي يعني قاعد يشوفها الآن، يعني جاءته إحداهما تمشي على استحياء. يا أخي يدلك أنا ترى بتكلم، أنا قضيتي مع المرأة في موضوع الترندات أكبر من الرجل. يعني المرأة ترى أحيانا الترند ما يكون ترى أغنية فقط، لا هي عندها ترند أغنية وفي ترند خاص يخرج كذا، يعني إظهار المفاتن. هذا ترى الترند خاص الآن هم يتفننون فيه من أجل المشاهدة. يعني أنا إيش فرق إني نزلت أسماء ومدري مين والثانية، لا أنا أبغى أنزل ولكن بطريقة مختلفة. إيش طريقة المختلفة؟ هي إظهار أحد المفاتن الموجودة من أجل زيادة المتابعة. انظر للأمر ذا ثم انظر للقرآن الكريم. واحدة تطلب أن يسقيهما أبوهما رجل كبير، فجاءته إيش؟ تمشي على استحياء. يا أخي شوف بأن الحياة ترى يعني واحدة من أجل الصفات الموجودة في المرأة، بل أنا أقول إنها من أجل الصفات الموجودة ترى في الرجل أيضا. الحياء لا يأتي إلا بخير، والله لا يأتي إلا بخير. وأنا نعم، هم في واحد كان يقول الحكيم يقول دائما إذا وجدت في إنسان صفة الكرم فأنت ستجد فيه إيش؟ غالب الصفات الجيدة. وأنا أقول ليس الكرم، إنما إذا وجد في الشخص صفة الحياء فصدقني أنا أؤكد لك من خلال تجارب أن الإنسان دائما إذا وجد مع صفة الحياء فتوجد معه جميع الصفات الطيبة الله بما فيها الكرم. فلذلك مقارنة الواقع المشاهد الآن ومقارنة كتاب الله عز وجل والسنن النبوية الموجودة وأحداث القرآن الكريم وقصة موسى جاءت تمشي على استحياء، قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا، فكافأ الله عز وجل هذا الحياء بإيش؟ بأن زوجها النبي. نعم. فيدلك على أن هذا الحياء شفت لا يأتي إلا بخير. وموسى عندما فعل الخير كافأه الله عز وجل بإيش؟ بعمل وزواج كله. يدلك على أن الأمر الحياء ترى فيه مشترك. موسى عليه السلام كان حي والامرأة كانت حي، فكافأهم الله عز وجل من جنس ما فعلوا. كافأ الله عز وجل المرأة بإيش؟ بالرجل والرجل بالمرأة الصالحة، فهذه تزوجت نبي وهذا تزوج امرأة صالحة، فهذا كسب خير متاع الدنيا، وهذه كسبت إن شاء الله الزوج الصالح الذي بسببه إن شاء الله تكون داخلة في الجنة. فلذلك الموضوع كله يدور على أن الإنسان قد يفقد قيمه وهو لا يشعر، وهذا أمر جدا خطير. فلذلك يعني لا تتبع القطيع دائما، لا تتبع أي قطيع. اعرف ماذا تفعل، اعرف أي ترند تشارك فيه. الترندات الخيرية، الترندات التي تفيد المجتمع شارك فيها، الترندات التي يعني
أخي الواحد يستحي من الله عز وجل قبل أن يروا 10 ملايين هذه اللي بتتابع المقطع، ترى الله عز وجل قاعد يرى يعني. وكان الصالحين دائما أتذكر بأنهم دائما كان يسعى الواحد منهم أن يتجنب أن يراه الله عز وجل حيث يكره. هذه ترى الصفة أو الفيصل في حياة هؤلاء الصالحين، يسعون دائما بأن الله عز وجل لا يراهم في المكان الذي يكرهه. الله المستعان. الله المستعان. اي الله والله المستعان. الله يجزاك خير يا انس. اللهم امين. والله يكتب اجرك يا عمار. حلقه جميله ماتعه رائعه. لا يمل الحديث عن مشاكل الشباب، خصوصا اذا كانت مشاكل واقعيه نعاني منها اولا نحن قبل المشاهدين، ولكن نسال الله تعالى ان يعيننا على رضاه وأن يكتب لنا رضاه فلا يسخط علينا أبدا. مشاهدينا الكرام، شكرا لكم على حسن المتابعة، كما أشكر ضيفي الذين يصحباني في الاستديو. شكرا لك. الله يبارك فيكم. ونختم بحديث النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد، يعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أستودعكم الله إلى الأسبوع القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المجد صرح وللإبداع رواد، وفي الشباب يكون الخير وقاد. للمجد صرح وللإبداع